سلام الغزالات، كي دايرين؟ لاباس؟ مرحبا بكم معنا في اثواب الزيتوني. جبت لكم تويب مبرد، شي حاجة اللي صيفية غزاله، كلها هي خيط. هانتوما كله خيط، 100% خيط، ما فيهش بوليستر. هانتوما. اللي بيتبرد هذا الصيف. اللي بتبرد هذا الصيف، سوا بدير كسيوه، سوا بدير ensemble، سوا بيجامه. هانتوما كنحيد لكم هكا باش يبان لكم الطيحه ديالته خفيف. هانتوما مبرد مبرد، عرفتي شي حاجة اللي غزاله. هانتوما شي حاجة اللي خيط 100%، فيه ثوينه متنوعه. تقدري تخدمي به بيجامه، تقدري تخدمي به كسيوات روميين، تقدري تخدمي به حتى جليليبه. اللي كيبغي هكا جليليبه خفيفة يخرج بها هكا في الصيف روميه، فراها ممكن انك تخدمي بها. الثمن دايرين ثمن مناسب ومشجع، 40 درهم المترو. يعني اللي عجبك، بغيتي كوبون تاع 2 ونص راه تيتقام ب 100 درهم، بغيتي كوبون ديال 3 متر راه تيتقام ب 120 درهم، بغيتي حتى كثر راه ها هو راه كاين في ال rouleau، راه نقطعوا لكم العبار اللي نتوما بغيتو. اهم حاجة ان الثوب والزواقه فيه راه جاية 3D، يعني بحال الساتان اللي كنحط 3D راه نفس الشيء، غير هذا خيط مبرد مبرد. واهم حاجة انه ما فيهش البوليستر، يعني لابسه وانتي climatisée ليك مع راساتك وخفيف. عرفتي الصيف ما كنبقاوش نتحملوا حتى شي حاجة علينا. واللوينات فيه لوينات غزالين مبهجين. هانتوما شفتوا، نحط لكم هذا تشوفوا. شفتوا كي كيجي؟ صراحة مبرد غزال غزال غزال، والثمن راه دايرين فيه ثمن مناسب، يعني الشعار ديالنا ديال ديما الرز دقدق، كلشي لبس باثمنه مناسبة مشجعه. في هاد اللوين هذا حتى هو لويناتو الصراحة غزالين. هانتوما يعني حتى هادشي ما نحيدوش من بالنا، فحتى هما كيجيو كسيوات روميين الصراحة غزالين، يعني تخدموا به هكا كسيوات des ensembles زوينين. هانتوما نكمل لكم الوان هاد الزواقه، عاد نوري لكم راه كاينه زويقه اخرى. والثوب راه حريري، شوفوا راه حتى الا خدمتي به كيف قلت لكم جليبه، قفيطين، هكا بيجامات بالكروشي، قفيطين بالراندا، هكا الدار خفيف بالمعلم، يعني باش ما خدمتيه انه يقدر يصلح. والثمن راه دايرين لكم ثمن مناسب، يعني ما نساوش حتى الدار راه مهمة. يعني بعض المرات ما كنلقاوش اشنو الصراحة نلبسو فيها شي حاجة اللي مبرده، خصوصا حنا عندنا مراكش راه ما كتبقايش تستحملي عليك والو في الصيف، فهذا زعما شي حاجة اللي غزال. والوينات فيه غزالين حتى هما. هانتوما كاينه هاد الزويويقه هادي حتى هي. بالنسبة للعرض ديالو راه فيه متر ونص كيف قلت لكم العبار، يعني تيبقى على حسب انت اشنو بغيتي تخدمي به، على حسب واش كتقدك 3 متر ولا 2 ونص ولا 2 متر، على حسب، يعني راه كاع العبارات متوفرين. كاينه هاد الزويقه الاخرى هادي fleuri، الزواقه ديالته شوفوا كي كتبان كانها حيه، يعني داكشي باش كنقولوا ليها 3D. شفتوها هانتوما الصراحة مبرد مبرد، هذه هي اهم حاجة انه مبرد. كاين هاد الزواقه فيها هاد اللوين هذا، فيها 3 الوان في هاد الزواقه هادي، فيها هاد اللوين هذا حتى هو. هانتوما شفتوا كاين هاد اللون هذا الثالث ديالها، ها هو. صراحة الوينات كاع غزالين، وشوفوا هذا كي كتبان فيه الصراحة الحطه دابا مع الوينات بانت فيه الحطه غزاله، يعني بانت الفكرة اللي قلت لكم ديال انه 3D. كاين هاد الزواقه هادي جايين بحال عليه ال forme géométrique، شوفوا حتى هي لويناتها زوينين بهجين. اللي بغى لوينات flashy فيها واحد اللوين مغلوق، ها هو le mauve. فهانتوما هذه كانت هي التشكيلة ديالنا ديال الثوب ديال الخيط. فكيف قلت لكم، نعاود نفكركم بالثمن. الثمن ديال 40 درهم المترو. اللي عجبها شي لون تسكريني la photo. بالنسبة للعبارات راهم متوفرين كيف ما بغيتو، واللي بغات دوز la commande ديالها دوزها par WhatsApp. مرحبا بكم معنا.